السلام عليكم. مركز جراحات الشخير، ومعانا طبعا اسم جميل ومن بلد جميله جدا. معانا اسمه قمر الزمان، من اجمل الاسماء الواحد سمعها الحقيقه. اهلا وسهلا. ربنا يكرمك. وجاي لنا من اندونيسيا عشان عمليه شخير، والحقيقه هو عنده مشكله كمان اكبر من موضوع الشخير. المشكله ان هو كان عامل عمليه حاجز انفي قبل كده، وللاسف لما عملها على اساس هيعمل الشخير يتحسن ما تحسنش. صح؟ صحيح. بيتكلم عربي كويس. احكي لنا كده. اولا احنا دلوقتي هنشيل لك الدعامه اللي احنا عملناها لك، عملنا له حاجز انفي مره تاني وهنشيل له دعامه. طيب. وهو قلقان جدا من الدعامه، لكن انا بقول له ما تقلقش، الموضوع عندنا بسيط جدا جدا جدا. الناحيه اليسار خلصناها، ودي الناحيه اليمنى اليمين. قول لي ايه رايك في الدعامه نمره واحد؟ حد الدعامه؟ خلصناها خلاص. الحمد لله. يعني انت مش مصدق؟ ما فيش الم. مفيش الم؟ ما فيش الم خالص. المره اللي فاتت كان في الم؟ المره اللي فاتت كان في الم، يعني مش شديد قوي، لكن في الم. كان في الم وينزف الدم. ونينزل بايه؟ دم. ينزف الدم. بالدم كده. كان شاش اتحط في مناخيرك، شاشه اللي هي الابيض. ايوه الابيض. الابيض هكذا تقريبا. وتخينه. كانت عملت لك طبعا مشكله. هو مقفول تقريبا لمده اسبوع. بلاستر. مقفول. ايه رايك في الدعامه؟ هذا والله ما شاء الله يعني. مم. هذا افضل بكثير. كما توقعت؟ انا ظننت انه طويل خالص. أيوة. فانا رايته في المراه في مفتوحه. دعامه مظبوط في اليمين والشمال. تمام. فقلت ربما وصل الى الخلق خالص. لكن لما شلناها بدون الم الحمد لله احسن بكتير. احسن بكتير. طيب قول لي بقى النفس عامل ايه؟ النفس الحمد لله كويس جدا يا والله. احسن من العمليه الاولانيه. انا في البدايه يعني انا اكتشفت هذا منذ 2014. تمام. لما كنت ذهبت للحج، فاصدقائي يقول انت تنام الصخير ومش عارف ايه. فالحمد لله سنه 2017 عملت الحاجز في احدى المستشفيات في مصر يعني. بالظبط. الحمد لله. طبعا الشخير اتحسن بقى الشخير يعني بصراحه؟ لا ما تحسنش. وانت اساسا داخل عمليه عشان تعمل الشخير، صح؟ طيب انت دلوقتي جالنا من 10 ايام، كشفنا عليه لقينا عنده طبعا للاسف حاجز انفي برضه لسه في عوجه كبيره، عشان كده كانت مناخيره مش مفتوحه. وكمان حتى عندما خرجته يعني لسه مقفول تقريبا نصفه. ده في المره الاولانيه. دلوقتي هذا تضحك ما شاء الله. مبسوط والحمد لله يعني. الحمد لله. انا كنت عايز اسالك سؤال. الشخير في ال10 ايام اللي انت نمتهم وعملنا له عمليه طبعا الشخير في الحلق، اللوز والسقف الحلق والترهل بتاع اللهاه. قول لي اخبارك ايه كده في ال10 ايام؟ صراحه يعني اعتقد هو يتحسن. لكن انا لا اعرف دقيقه انا كويس. لانني عايش في البيت وحدي، لا احد. طيب كنت بتصحى بالليل مثلا مره او مرتين قبل العمليه؟ بسبب الشخير؟ لا. طيب تصحى الصبح ريقك ناشف مضايقك كسلان شويه قبل العمليه برضو؟ يعني لا. طيب انت ازاي حسيت ان انت احسن في موضوع الشخير شويه؟ ازاي؟ هنتكلم بكل صراحه. العيان هو بيقول كل حاجه. صراحه انا مش عارف يعني. مش عارف حتى الان. انا كان نفسي حد يبقى صاحبك نايم معاك صديقك. صحيح. ويقول لك ولكن انا اعتقد حتى الان التنفس مثلا اشعر دلوقتي يعني احسن ب 100 مره. الحمد لله. الحمد لله. هو ده مفتاح العمليات الشخير بتاعتنا، ان الانف يبقى مفتوح زي ما انت قلت كده احسن 100 مره. انا بقى يعني اطلب منك طلب، ان حد ان شاء الله من زمايلك ان شاء الله يقعد معاك في الاوضه، يبات معاك يوم او يومين، ويقول لي اخبار الشخير. ان شاء الله هذه الليله انا اصور بالفيديو. صور بالفيديو. عندي كاميرا وإن موجود مثل هذا ايضا. جميل. ان شاء الله تمام. خليها في ايدك مش مشكله يعني. فانا اصور وارسل لكم ان شاء الله لو تحتاجون. انا لازم. انت هصور معاك مره تاني. انا ممكن اصور معاك مره تاني.
المره الجايه شاء لما الله. تيجي بعد اسبوع 10 ايام ان شاء الله. تكون قلت لي واديتني فيدباك كويس على الشخير بالليل اخباره ايه، ان شاء الله. ان شاء النفس الله. اخباره ايه مره تاني. الحمد لله كويس كويس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. لكن طبعا لسه في حاجه بسيطه يعني من عادي اسمه طبعاً. ايه؟ مخاط حاجه ده بسيطة. شيء طبيعي جدا. آه. ده شيء طبيعي. يعني انا سعيد جدا بالكلام بتاع يعني اخونا قمر الزمان، الاسم الجميل يعني بيفكرنا بحاجات جميله جدا، ان شاء الله. وبين بلاد يعني اسيا الجميله اللي يعني ناسها طيبين وناسها بيفكرونا بالازمان الجميله الحقيقه. انا اشكر إيه؟ الله سبحانه وتعالى يعني ان يوصلني الله اليكم. ده انت منورنا في بلدنا. ما شاء الله يعني هذا مشكله بالنسبه لي، مشكله كبيره. طبعا لا استطيع ان انام في اي مكان، حتى ولو كان السفر الى مكان بعيد لابد ارجع. يا استحي طبعا في البيت وفي الاسره، ولا سمو اسره غيري والى اخره. وكمان التنفس، وكمان بالليل استيقظ بسبب انقطاع التنفس. دلوقتي تستيقظ؟ زمان كويس. زمان قبل العمليه. تمام. ومشكله برضه مع الاسره، مع الزوجه ومش عارف ايه يعني. كانت عامله لك مشكله برضه مع الزوجه؟ ايه بقى؟ لان الزوجه لا تستطيع ان تنام اذا كانت فيه حتى ولو شخير قليل. يعني حتى الازواج من خارج مصر، من اندونيسيا ومن بلاد الشرق يعني اسيا زي ما بيقولوا، برضه ما يعرفوش يناموا زينا. يعني هي مشكله واحده. مشكله واحده يعني معظمهم لا يستطيعون ينام، لكن بعض الاصدقاء ممكن ينام. يتقبل هذا. تمام. وكمان صوت الصخير ليس صخير عادي. وبذلك بعض الاخوه يقولون عندما انام يعني الصخير كأن البقره تذبح. يا نهار كده. لا انا عايزك يعني تصور لي وتجيب لي الفيديو اشوفه وتقول لي اخبارك. وعندي فيديو انه قبل يوم واحد قبل العمليه هنا. انا كنت صورته. ممتاز جدا. موجود في جيبهولي موجود. كويس. انا عايزك تجيب قبل وبعد. ان شاء الله. ان شاء الله اسبوع كده ونصورك مره ثانيه. ان شاء الله. نورتنا يا قمر الزمان. الله والله منور بكم يا استاذ. ربنا يكرمك. يعني دائما فضل الله علينا كثيرا ونعمه يعني لا تعد ولا تحصى يعني. ودايما هذا المكان يشرفنا، الناس بتجيلنا من الاقصى الى الاقصى وبيرجعوا الى بلادهم الحمد لله، يعني زي ما بيقولوا كده سالمين غانمين. امين يا رب. نشكر ربنا كثيرا، ويعني وهو اذا كان هناك فضل فهو من الله. وزي ما نقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. امين. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.